معلومات لا يعرفها العامة عن دولة الجزائر. أهلا وسهلا بكم في قناة جمال بنو. نبدأ بأول معلومة. هل تعلم بأن أول دولة اغتصبت الجزائر والنساء الجزائريات هي دولة القرطاجيون، ودام هذا الاغتصاب لأكثر من قرنين من الزمن؟ هل تعلمون بأن ثاني دولة اغتصبت الأراضي الجزائرية والنساء الجزائرية هي دولة الرومان، ودام هذا الاغتصاب لأكثر من 3 قرون؟ هل تعلمون بأن ثالث دولة تغتصب الأراضي الجزائرية هي دولة الوانضال، ودام استعمارها للجزائر لأكثر من قرن ونصف من الزمن؟ هل تعلمون بأن رابع دولة اغتصبت الجزائر والنساء الجزائريات هي دولة البيزنطيون، ودام استعمارها للجزائر لأكثر من 4 قرون؟ هل تعلمون بأن خامس دولة تغتصب الأراضي الجزائرية والنساء الجزائريات هي دولة العثمانيون، ودام استعمارها للجزائر لأكثر من 3 قرون؟ هل تعلم بأن سادس دولة تغتصب الأراضي الجزائرية والنساء الجزائريات هي دولة فرنسا، ودام استعمارها للجزائر لأكثر من قرن و30 سنة؟ وإن كان يدل هذا على شيء، فإنما يدل على أن الجزائر لا أصل لها ولا أساس لها من الصحة. الجزائر كذبة خلقها شنايدر الفرنسي الذي أسس مقاطعة الجزائر، والذي يعتبر الأب الأصلي لعدة جزائريين. هذه الحقيقة ينبه لها الجبين. كل جزائري أو جزائرية سيخوضون فكرة عن هذه الاستعمارات والاحتلالات التي طالت بلادهم ونساءهم، سوف يتأكد بأن الشعب الحالي الذي يتواجد في الدولة الجزائرية لا أصل له. راح تلقوني في عدة مواضيع تنتحدى عدة جزائريين الذين يتطاولون على المغرب وعلى النساء المغربيات، وتنقل لهم نتحدى أي جزائري يعطيني اسم جده الرابع أو الخامس، مع العلم أنه لن يجده، لأنه جندي فرنسي مات وشبع موتا. كيف يعقل لدولة تناوبت عليها عدة دول في اغتصاب أراضيها واغتصاب نسائها أن تدعي بأنها القوة الضاربة في المنطقة، وكل من زارها اغتصبها واغتصب أراضيها واغتصب نساءها؟ والله ثم والله إني أشفق على الحكومة الجزائرية وعلى الشعب الجزائري ضحايا زبوب الاستعمارات.